هي فرصه الكاميرون في التاهل لدور ال 16. البرازيل طايره في المجموعه السابعه ومتصدره ب6 نقاط بعد ما كسبت صربيا 2-0 وكسبت سويسرا في الجوله الاولى 1-0، وسويسرا تاني المجموعه ب3 نقاط، والكاميرون الثالثه بنقطه واحده، وصربيا كمان اخر المجموعه بنقطه واحده زي الكاميرون. بس الكاميرون لسه عندها فرصه ان هي تتاهل. البرازيل طبعا حسمت تاهلها لدور ال 16، وكده البطاقه الثانيه للتاهل منحصره ما بين الكاميرون وصربيا وسويسرا، والكاميرون هتلاعب البرازيل في جوله الحسم وما عندهاش غير فرصه واحده علشان تتاهل، وهي انها لازم تكسب البرازيل. طبعا الفوز ده لو اتحقق مشروط بحسابات ثانيه، يعني الكاميرون لازم تكسب بنفس النتيجه اللي تكسب بيها صربيا على سويسرا، وساعتها الكاميرون تتاهل بفرق الاهداف. انما الكاميرون بقى تخرج حتى لو كسبت البرازيل في حاله طبعا فوز صربيا بفارق هدف زياده عن فوز الكاميرون. وفي حاله ثانيه برضه الكاميرون ممكن يخرج منها حتى لو كسب البرازيل، وده يحصل لو سويسرا هي اللي كسبت صربيا، لان وقتها سويسرا هتكون وصلت للنقطه السادسه والكاميرون هيكون عندها 4 نقط بس، وبكده تتاهل البرازيل وسويسرا. السؤال بقى، تفتكروا الكاميرون هتغلب البرازيل والحظ هيحالفها ان هي تتاهل ولا لا؟ بس كده، سلام.